يا دي جي سنيك. السلام عليكم، واضح معكم الشيخ النهاري دي جي سنيك. تلاقيته كنت انا نفطر مع وحدين صحابي، نضربوا في ال côtelette وفي الكفتة، ومن بعد جاني تليفون. كي جاني تليفون قالوا لي دي جي سنيك راه يحوس عليك. قلت لهم انا حتى نكملوا هذه الكفتة وهذا ال côtelette عاد ونمشيو. ضربت هذاك ال côtelette والكفته واحد البراد تاع المخ نتاعي انقلب، كنت من noir et blanc وليت en couleur. هذه الشيخ احمد هذا parolier تاع الشاب حسني الله يرحمه، ونتاع نصرو هو اللي دار لي الخيط باش تلاقيت معاه. اخويا كي تلاقاني نقول لك الصح، عنده واحد النية واحد la façon معاك يهضر معاك ولا تقول نعرفها في 20 عام. تعانقنا تسالمنا commencينا الخدمة. قال لي، قلت له ندير لك الدربوكه، ما بغاش الدربوكه، قال لي دير لي القلال القديم القلوز بالجلده. خويا قال لي انا راني باغي نولي للاصل. هذه هي الدنيا، لخاطر قال لك si tu sais pas où tu vas regarde d'où tu viens. الانسان دائما يتبع l'origine تاعه ودائما يتبع الجدره اللي نديروا حاجة نتاع الراي القديم كيما نتاع حاجة الشيخه الريميتي الله يرحمها. دوك نكذب ولا نقول الصح؟ واش يخدم النهاري في حياته؟ نهار الاول النهاري كان يخدم كيما يخدموا كاع الناس، ومن بعد كي يدروك القلال هذا ونخدم العراس. انا la spécialité تاعي نخدم العراس بزاف، هي d'origine انا براح. البراح هذا واش هو اللي يقدم الشيخه، يقدم الشيخ. تعطيني انت دروك هكا زيارة تقول لي ها جيب لي القصيدة نتاع قالت لك زيزيه اللي لا رقادك عندي. alors انا تبريحه هنا من عند امين في خاطر الحباب والجماعة وصوريه، وقالت لك زيزيه اللي لا رقادك عندي، الله يخلف ويبارك. هذه هي. انا عندي projet كبير والكبير هو الله. عندي ان شاء الله في 14 جونفي عرضتني واحد الطفلة ناس ملاح، ومن هذا المنبر هذا نسلم عليها نقولها سوريا. عرضتني في 14 جونفي في واحد البلاصة يقولها l'Olympia. هذه l'Olympia كان يغني فيها غير ازنافور والله يرحمه وجوني اليدي وكل شيء، راه غادي يغني فيها. وتما نكون تما نقدم لكم الناس اللي غادي يغنيو تما، غادي يكون فيها الشيخ النهاري. Je me voyais déjà en haut de l'affiche. هذه هي. يعطيكم الصحة واضح، ونتلاقاو في ساعة زينة. دقيه شيري يا حمامة وانا قمري نصيدك، واه مانيش منها عمري، مانيش منها عمري، يا مانيش منها غير البابور جابني.